السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ ان بہنوں کے لیے ہے، ان بھائیوں کے لیے ہے جن کے ساتھ ساحرین نے جادو کو جسم میں باندھ دیا ہو، وہ خواہ سینوں میں ہو، ہاتھوں میں ہو، ٹانگوں میں ہو یا سر میں ہو یا جسم کے کسی حصے میں ہی جادو کے ذریعے گانٹھ لگا کر وہاں کوئی شر یا شیطان مسلط کیوں نہ کر دیا ہو، اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے آج کے رقیے میں اللہ رب العالمین ان گانٹھوں کو اللہ کی توفیق سے وہ گانٹھیں کھلیں گی بھی اور انشاءاللہ جادو باطل بھی ہوگا انشاءاللہ۔ اس رقیے کو 3 دفعہ دن میں سننا ہے، 3 دفعہ سنیں، اور جہاں پر آپ کے درد رہتا ہے یا رقیے سے وہ درد بڑھتا ہے تو یہ جان لیں کہ اس جگہ پر آپ کے جادو کو باندھا گیا ہے یا وہاں کوئی شیطان کو مسلط کیا گیا ہے تاکہ وہاں آپ کو ایذا پہنچاتے رہے۔ اس صورت میں کرنا یہ ہے کہ اس درد والی جگہ پہ زیتون کے تیل کو اپلائی کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے بسم اللہ بول کر اپنا سیدھا ہاتھ رکھ لینا ہے۔ اس کے بعد اس رقیے کو بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر کے سننا ہے انشاءاللہ۔ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے آپ دیکھیں گے باقاعدہ وہ اندر تڑپے گا، اچھلے گا، جو آپ کے ہاتھ پہ محسوس بھی ہوگا، اور انشاءاللہ اگر پیٹ میں باندھا گیا ہو تو اللہ رب العالمین بذریعہ اسہال اس کو خارج کرے گا انشاءاللہ، سینے میں باندھا گیا ہو تو بھی اسہال کے ذریعے یا الٹی کے ذریعے خارج ہوگا انشاءاللہ، اور جسم کے کسی حصے میں باندھا کیوں نہ گیا ہو اللہ کے اس کلام سے انشاءاللہ جادو بالکل ریزہ ریزہ ہو جائے گا اور ساحر کے اوپر کاڑی ضرب لگے گی انشاءاللہ اور ساحر چکر کھا کر گر جائے گا انشاءاللہ۔ دل جمی کے ساتھ مکمل یقین رکھ کر سننا ہے انشاءاللہ۔ جو بھی سننے والے ہیں، جو سننا چاہتے ہیں، بسم اللہ پڑھ کر آنکھوں کو بند کر لیں اور توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ درمیان رقیہ آنکھیں نہیں کھولنی ہے، رقیہ مکمل ہونے کے بعد ہی آپ نے آنکھیں کھولنی ہے۔ اس کے بعد اپنی کیفیات تمام، جس کی بھی سننے کے بعد جو کیفیت ہو تو اس کیفیت کو کمنٹ باکس میں یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ بتائیں، انشاءاللہ اس کیفیات کے مطابق آپ کی اصلاح کی جائے گی، آپ کی رہنمائی کی جائے گی انشاءاللہ، جس سے آپ کو نجات مل جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات ما أصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت
فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكر فإذا هم مبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر
ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة اللهم احلل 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 عقدة واحلل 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 عقدة اللهم ابطل كل عقدة اللهم ابطل كل عقدة اللهم ابطل كل عقدة اللهم ابطل كل عقدة في الأجساد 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 اللهم احرق كل عقدة وحلوا كل عقدة اللهم احرق كل عقدة وحل كل عقدة اللهم احرق كل عقدة وحل كل عقدة اللهم احرق كل عقدة وحل كل عقدة اللهم ابطل أكبر العقدة اللهم ابطل أكبر العقدة اللهم ابطل أكبر العقدة اللهم ابطل أكبر العقدة اللهم ابطل كل عقدة في الصدر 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 اللهم هل عقبة اللهم هل أكبر العقدة اللهم هل أكبر عقدة في العقد اللهم حل كل عقدة اللهم أكبر العقدة اللهم كل عقدة اللهم ابطل كل عقدة اللهم ابطل كل عقدة في الأجساد اللهم ابطل كل عقدة في الأجساد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.